من فئة 50 دينار، من فئة 20 دينار، من فئة 10 دنانير، ومن فئة 5000. وبخلاف هذاك معناها حجزنا ال matériel الكل اللي زايد به، كما الاله الطابعه هذه اللي تشوف فيها نوعها HP. معدات. السكوتش هذايا، معناتها ال papier collant هذايا، كي يحطوا معناتها ما عادش يضرب على الماكينة نتاع البنك، اللي هي ورقة مزيفه. عندنا معناها هذيك الدورة نتاعو، الماكينة نتاع البنك ما عادش تفيق بها. ما عادش تفيق بها مدرسه. وحجزنا اللصق هذاك والملقاط وال coupe-papier. سامحني. هذا بالنسبة لل produit هذا، بعد الاستعمال يخرج منه ال code à barres هذا، d'accord. هذا معناتها خرج منها ثلاثة ورقات. voilà، بالنسبة للورقه ما فيها. سامحني بالله، سؤال: الحديد هذا المحجوز ايش عم به؟ يحدد به الورقة من بعد ما باش تخرج معناتها ال code à barres، معناتها ميته الورقه. تلصق ال code à barres، تلصق.